السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. شكرا للزميل معز بولحية. تحية طيبة مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان عبر قنوات بي ان سبورتس. معنا نتواصل من خلال مباريات الكرة الفرنسية بعد ما تابعنا قبل أيام تفاصيل الجولة من جولات الدوري الفرنسي. الآن يفتح الباب مرة أخرى لمباريات الكأس الفرنسية التي تصل لمرحلة النصف. نعم، 4 أندية تتنافس على بطاقتين للحضور في ملعب ستاد دو فرانس أواخر شهر أبريل نيسان القادم. فمن سيصل في أولى نهائيات أو أولى مباريات النصف النهائي بملعب الجروباما ستاديوم بين فريقين نعم تابعناهما وواكبنا مسيرتهم، وأكيد اليوم يتجدد الحوار بينهما للمرة الثالثة بعد ما تابعنا حوارهما في الدوري الفرنسي في انتظار نهائي كأس الرابطة الفرنسية الذي سيجمع بين الفريقين معا اليوم 4 من شهر أبريل نيسان القادم إن شاء الله. مارسيلو مبابي في المراوغة، مبابي العرضية والمتابعة من ضربة حرة لفائدة فريق الأولمبيك. ذكرت بأن رودي غارسيا يأتي من البداية من الجهة اليسرى يعمل المراوغة، يدخل مبابي العرضية، مبابي ودينايا كورزاوا هنا تمرير على مجال منطقة الجزاء، فرصة تسديدة لكن الكرة تتحول بعد ذلك لأول ركنية لفائدة فريق الأولمبيك ليوني. شوف هنا في ملعب الجروباما ستاديوم يلعب هذه الركنية، بعد ذلك من جانب باراديس وهي الفرصة كيلو نافاس في المكان المناسب يتصدى لهذه الكرة بالرقم من ديبوا. ماذا سيفعل ديبوا؟ يدخل وديبوا مرة جانبية غير محظوظ. هكذا يرد الأولمبيك ليوني. نعم، مبابي يطلب نيمار ومبابي ونيمار ومبابي أنطوني لوبيز. يا مكشوف هذه التمريرة والتسديدة من نيمار. يتسلل نيمار، ماذا سيفعل؟ يدخل نيمار يراوغ والركض المرمى. عملية الضغط على حبل الكرة تجبر اليوم على تشتيتها بهذه الطريقة مباشرة إلى التماس. لا يبدو نعم في إصابة الركنية عن طريق اللاعب نيمار على القائم الثاني. فرصة بابلو يلعب لمبابي، فرصة نيمار بعيدة. يا نيمار ماذا ضاعت؟ بيك ليوني كانتوكي كامبي يدخل كامبي العرضية، جول تيري افتتح باب التهديف مشاهدينا الكرام لفائدة الأولمبيك ليوني بعد انطلاقة وتوغل من كارل توكوي كامبي الذي مرر وتيري. بعد ذلك شوف الضغط العالي بدأ ديبوا يعمل عمل رائع جدا، يمرر لكارل توكوي كامبي والمتابعة من تيري، الضغط على حامل الكرة بشكل رائع. عملية ثنائية مع توماس مونيه والكرة تتحول. يفعل مجددا بابلو سارابيا، يرفع دي كرة جول. التعادل يأتي سريعا لباريس سان جيرمان مشاهدينا الكرام. مبابي في وضعية ممتازة يتابع هذه الكرة. سنشاهد الإعادة، هناك نزيف بالنسبة لكورزاوا. شوف الإعادة كورزاوا بالراس يتابع مبابي نحو المرمى 1-1. الباريسي يرد بمرمى الأولمبيك ليوني على فكرة خلال الركنية. هي الإعادة مجددا كرام 1-1. هو اللاعب مبابي مسجل هدف التعادل قبل الدوري الفرنسي هذا الموسم. هو مبابي أنطوني لوبيز يلعب دور المدافع المتأخر، أسرع من جانب هنا هي التمرير لكن بعيدة تماما على كيليان مبابي. تصرى كرة من طرف اللاعب عوار، محاولة المرور من دخول الماضي. هو كريفيسرا مع ماركينيوس يقطع له اقرب اليه الدفاع. نعم، الخروج من المعرض عناصر بي اس جي بينما انطلاقه وضعيه التسلل. نعم، وضعيه التسلل يا كافاني. نعم، في اللقطه الماضيه الرايه مرفوعه من الحكم ترجع مره اخرى لعناصر الاولمبيك ليوني ابريل السنه المقبل في ستاد دو فرانس في دار المدافعين. الكرات الطوليه هكذا يوصل ناحيه نيمار، يحصل بالصدر ونيمار
ماذا أراد أن يفعل نيمار؟ بعيدة تماما عن مرمى الحارس أنطوني لوبيز. كذلك في مباراة دوري أبطال أوروبا المجال لم يكن متاح تماما في ظل التواجد للاعب مارسيلو في حوار برازيلي خالص بين نيمار ومارسيلو، بينما كورزاوا يتلقى الانذار في يد الاثنين. نعم، أول إقطاع بالراس. نعم، كورزاوا يجد المساندة من نيمار. يا سلام، نيمار في خطأ. نعم، في خطأ لاعبان على اللاعب نيمار. طبعا تمشي أمامية كرير في المحكران، كرير والحكم نعم يقول متواصلة. فرصة للتسديد. كافاني يا كافاني دريسا غانا يستلم الكرة. دريسا الأرضية، يدخل الكرة بابلو، انطلاقة سريعة في المرتد. فيها إنذار. نعم، انذار يا مارسال لأنه يدخل خطير نيمار. فرصة نيمار يا المراوغة. نيمار والركنية. فعلا فضل بابلو مع توماس مونيي قصير. كان بيده فرصة العرضية دفاعيا مبابي ونيمار يلعب لكورزاوا. كل ما أعطى فرصة للضغط على دفاعات نادي باريس سان جيرمان تخرج بعد ذلك بعد متابعة من ماركينيوس. طبعا الجهه اليمنى نشيطه بالنسبه لفريق الاولمبيك ليوني مع ديبواف. كل مره يستلم فيها الكره الى يشكل خطوره على اللاعب كورزاوا. بينما الصوره امامكم للملعب، ملعب الجروباما ستاديوم كما ينبغي للاعب نيمار. وفي نهايه المطاف أنطوني هناك على الجهه اليسرى ومارسال يصعد. مارسال تجد امامه لاعب ادريسا غاناغي ممتاز. هذه التمريره عرضيه كم يخلي الامتياز، يخلي الكره لعناصر الاولمبيك ليون. العرضيه كان في خطا قبل هذه الكره. احتجاج تمريرات ليون يصل في محاوله استغلال مساحه. هذه فرصه لا تجاوزت الخط. نعم، الكره تجاوزت الخط ونيمار خطير. العرضيه كافاني، يا حدك يا كافاني، ويا سلام ويا روعة هذه التمريرة. رفع كم شوط المباراة الأولى ومارسال ماذا سيفعل؟ مارسال تلعب الجانبية باريديس على مشارف المنطقة لنتعرف عن الفريق الذي سيكون حاضر في الموسم. أهدافه في 4 مباريات الأخيرة في ليغا. تصل ناحية اللاعب تيريه، يرفع تيريه بقميص البي اس جي. تيريه يستلم الكرة. تيريه العرضية ماركي. الجولة الثانية هذه فرصة. كارتو كويكا بالعرضية. 4-2-3-1 المدرب رودي غارسيا على القائمة الأول لتصيد الكرات العالية. وكيلور خطأ. نعم، كان في احتكاك مع كرة هنا ناحية من متابعة بخطأ. نعم، دريسا يضغط على اللاعب فرناندو. يخرج في نهاية الأمر مارسيلو. يكسيا دورتموند في الإياب ثم تلعب هذه الكرة راسي. هنا دريسا غاناغي يخرج في نهاية الأمر. ما يصعد وديبو. ماذا سيفعل ديبو؟ العرضية مرة جانبية. حاضرين في هذه المواجهة مشاهدينا الكرام. تلعب هذه اللجان الثانية بعد ذلك من كارل توكوي. كامبي يواصل إبداعه في خطأ. صار أكثر تدخل عناصر نادي باريس. هذا الضغط على كيلور نافاس. هاي العرضية بسرعة ناحية عوار في خطأ. نعم، خطأ من توماس مونيي وكذلك من إدريسا غاناغي. مونيي سيتحصل على في نهاية الأمر. يتم تدارك هنا الخطأ وتلو داخل منطقة الجزاء والمتابعة من قاسية مرة تالية. تمشي كرة أمامية. ديناير في هذا الشوط الثاني إمكانية للتسديد. التمرير بعد ذلك لكن سوء تفاهم بين ديبوا وتحتاج إلى فيراتي لأن اليوم صار يمر عبر وسط الميدان يمر مبابي. العرضية مبابي وفرصة كافاني. ركلة جزاء. نعم، ركلة جزاء يا استاذ اديسون كافاني. بداية وجود لمسة يد من أول فرصة ومن أول مرور ومن أول اختراق يا مبابي زميلك اديسون كافاني. نعم يا استاذ، ركلة جزاء بعد لمسة اليد والإنذار. بطاقة حمراء بين نيمار ولوبيز. نيمار جول. باريس سان جيرمان من علامات
ركلة الجزاء. باريس سان جيرمان يتقدم لأول مرة في المباراة هي لأداء الحارس في جهة والكرة في الجهة المقابلة. دخل عوار في نهاية المطاف، لكن المتابعة من ماركينيوس يخرج لقطع هذه الكرة. عملية 1-2 رمق لمن ماركينيوس يخطئ، ماركينيوس يخطئ أمامه تيلو يصعد كذلك ديناير تلعب للركنية. عنده بابلو سارابيا لم يتجاوب معه، ولم الكرة تعوى فيراتي يا سلام، فيراتي يا سلام، كورزاوا مبابي فرصة جديد. يتلعب توماس ميري، يستلمها توماس، يرفع كرة ونحن ندخل إلى 20 دقيقة المتبقية. حتى بلاتيني وصفه بصفات رائعة جدا. نادي باريس سان جيرمان الأمور تغيرت تماما إلى القادم بالنسبة للمدرب توماس توخيل. يستعد للدخول فريد من نوعه. مبابي من الطراز الآلي، الكرة العرضية الرائعة يا نيمار يلعبها الجهة اليسرى العرضية في سلام. يا سلام يا مبابي، يا سلام يا مبابي، وفرصة إيكاردي وبابلو سارابيا بابلو سارابيا يلعب قصيرة مع نيمار، ومبابي مرة أخرى يعكس. لا زالت خطيرة جول بابلو سارابيا يتابع كما ينبغي ويسجل رابع أهداف نادي باريس سان جيرمان. طالع أمام اليوفي، نيمار ينطلق، نيمار يدخل، ونيمار والعرضية ركنية بعد ذلك. نعم.